هذه جريمة مروعة، استهداف مباشر أكثر من مرة. الصاروخ الأول لم أصاب الزميل سامر، ثم حاول الزميل سامر الزحف لمسافة 200 متر تقريبا، لكن الطائرات الحربية الإسرائيلية وطائرات الاستطلاع الإسرائيلية قصفت الزميل سامر بصورة مباشرة، مما أدى إلى استشهاده على الفور تقطيع جسده إلى أشلاء. هذه جريمة ترتكب ليلا نهارا بحق الزملاء الصحفيين وبحق المؤسسات والزملاء الصحفيين الذين يعملون على كشف فضح جرائم الاحتلال الإسرائيلي في قطاع غزة. شيء كبير حدث وأسقطني على الأرض. واصلت المسير وحتى وصلت إليهم وباشروا بالفعل عملية إيقاف النزيف ولا مؤقتا بشكل ميداني، وركبنا في السيارة فطلبت منهم أنه نعود إلى سامر، لأنه كان سامر أبو دقة زميلنا المصور كان صوته موجود ويصرخ وبنادي، لكن لم أشاهد أين كانت إصابته. على الأقل في الغالب إصابته في الجزء السفلي من الجسم.